اليوم نهار كتير special، محضرت له شيء كتير مهضوم لجوزي. صرنا فترة كتير مشغولين وحسيت انه عم نقفي كتير اشياء عم بتصير حوالينا. حبيبي وصلت؟ Surprise حبيبي. شو المفاجأة الحلوة؟ فرح وأدهم، ها؟ شي حلو. وهلا تعا معي. كمان؟ كمان. لوين؟ صورة عرسنا كمان؟ بس خلص المرة الجاية علي، okay؟ وهلا صرت عارف مين بده يساعدني.